هنا زاد فهمتي لا، وكان ما كان هنا الشعب التونسي بصراحة ماهوش خدام، يحب على اللقمة البارده. هذه من ناحية، من الناحية الثانية يلزم زاد حتى التكوين، المدارس، التكوين المهني ما يقعدش يواصل تعليمه. واحد عنده 10 و11 معدل يلزم يمشي للتكوين المهني. ما عندناش معناها فهمت، يلزم التكوين المهني. ما عمره 5 سنين تجي اجنه تحكي معاه فهمتي لا، تقول له فاش انت مغروم؟ بال électricité، انت مغروم معناها بكذا، مش معناها تخليها هكاك الناس عام يقرا عام ويدوب العام وكل شيء. هذه من ناحيه. من ناحية ثانيه، تو مثلا كي طيح، لو كان نجي نشوفوا 60 70 سنة من اين لك هذا، تو نلقوه كل غير عرض الدوله. تو مثلا الشريط الساحلي تلقاها باني على البحر فيلا نتاع مليار، هو لكن ملك الدوله، ماهوش ملكه. دي 2 كيلومتر على ملك الدوله. الناس غايره الكل. الشعب التونسي زمان، الشعب التونسي الاغلبية نتاعو حقوق الانسان بعيد عليه كل البعد، يحب القوه. الشعب خرجت على الدوله، والدولة اذا كان ما تنفذش القانون فهمت لا وتشد صحيح، راهو كي تقول له صحة عاش ولدي يزيد يخلط عليك. في تونس ماهوش الشعب ماهوش نتاع معناها حقوق الانسان، بعيدة كل البعد. يحب شعب يحب على اللقمة البارده، ماهوش خدام. هاهم المكان ماهوش خدام. التونسي يبيع، يحب خبزه مخبوز وزيته في الكوش. كي يقوم الصباح ترى 5000 ماما، ترى 10000 بابا. منين هذا؟ هذا مش كل واحد. هذيك تقول لي انت البطالة فهمتي لا، امريكا الامبراطورية فيها بطاله، اكبر دولة في العالم فيها البطاله، ما في بالك تونس. اخي مو من الاول، اسمع، من الاول تدرج شهرية شوية ومن بعد كذا، مش من ما نعطيني مليون، ابدا ب 400، بعد تولي 450، بعد تولي هكا. لا، التونسي فهمتي لا، من المال اعطيني شهرية قوية ولا ما نخدمش فهمتي، وما تجيش هكاك، يلزم تدرج. وثاني بالثاني هما يلزم المراة تخدم والراجل يخدم. تو واحد على واحد كي مش يتزوج يقول له علاش ما تتزوجش؟ يقول لهم شهريتي 400 دينار، 400 دينار. يقول له خذ مرات تصور 400 دينار. نحن هنا في تونس يحشم مرته، يحشم، والله مرتي ما تخدم. غاديك الالماني يقول لك مرتي تخدم، تعاون فيها، بارك الله فيها. نحن هناك يحشم بها مرته تخدم. لا، العالم مش يقول لك العصر تاع تو يقول لك مراة تخدم والراجل يخدم باش يتعاونوا. نحن لا فهمتي لا، يحب يصبح راقد، يحب يشوفوا اللي يشوش في البنكه. كي المرمى والفلاح تطلب مليون خدام وما يحبوش يخدموا، ما يحبوش يخدموا خاطر الوالدين مدلين ولادهم، يلقى مكلته ويلقى شرب. ولد باب السوق، ولد باب بحر، ما يخدمش المرمى حتى ولو ال niveau نتاعو ضعيف بكل، من رابعه ابتدائي. يقول لك لا، اعطيني شاوش في البنكه ولا خدمة مرتاحة وفلوس ياسر.